الا بطبيعة الحال الدراري الصغار. نوريكم هذا le produit ديال Eucerin ولا Eucerin anti-pigment. هو c'est un duo، يعني c'est un sérum فيه واحد النسبة ديال l'hydratation، ولكن الحاجة اللي كيسيب ليها هي البقع الداكنه. هذا الا اعتمدتوه لمدة 3 شهور كامله، يعني وتستعملوه بصفة منتظمه، اما في الليل اما في النهار، ممكن ديروهم بجوج، لمده، انا نعطيكم لمدة شهر كيبان لكم الفرق، ولكن 3 شهور ما كيبقى حتى شي حاجه. استعملاتو ماما، استعملاتو اختي، شي حاجة اللي كيشكروها وكيوليو يعاودوا يشريوها لانها برهن على الجودة ديالو. Eucerin شي حاجة اللي تستعملوها بعينكم مغمضين. سالينا من الوجه، غادي ندوزو دابا للشعر. كيف شفتوا، يعني مخليه طبيعي bouclé ولكن ما مخبلش. هذا بالنسبة للبنات اللي عندهم يعني الشعر جاف جدا وفيه.